الحكيم. وبعد، مرحبا بكم جميعا في هذا اللقاء الطيب المبارك الذي يواكب مناسبة سعيدة، مناسبة روحية، وهي إقبال شهر رمضان المعظم في هذه القاعة التي تعد إحدى قاعات الأزهر الشريف، وتحت رعاية فضيلة الإمام الأكبر الأستاذ الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر، ومن خلال وقبل أن أقدم إلى حضراتكم فضيلة العلامة المفكر، أود أن أقول بين يدي هذه التقدمة أن الإسلام صالح لكل زمان ومكان، وشاء الله عز وجل أن يكلف هذه الأمة الإسلامية بتحمل مسؤولية هذا الدين، وأن يكلف العلماء المخلصين لتبصير الناس بأمور دينهم وببيان الأحكام الشرعية التي تجعل الناس على بصيرة من أمور دينهم ودنياهم. إن هذا الدين لم يأتي لكي يغطي جوانب محددة في الحياة، وإنما جاء ليستغرق كافة أنشطة الإنسان، ليستغرق أمور الإنسان، سواء ما يتعلق منها بالدنيا أو ما يتعلق بالآخرة، لأنه لا انفصام بين سعي الإنسان في الدنيا وثوابه في الآخرة. فكما يقال أن الدنيا معبرة وقنطرة يجوز من خلالها الإنسان إلى حياته السرمدية وحياته الباقية. وإيمانا بالأزهر بالدور الذي يطلع به، رأى تنظيم هذا اللقاء ودعوة هذا المفكر وهذا العلم الذي يعد من أبرز أعلام النهضة الإسلامية في العصر الحديث، وهذا يجسد ويبلور الدور التاريخي الذي يطلع به الأزهر عبر القرون، حيث كان الأزهر ولا زال متفاعلا مع القضايا المحلية والقضايا العالمية، وكان الأزهر ولا يزال يؤمن ويرسخ التعددية الفكرية والتعددية المذهبية، وكان الأزهر ولا يزال محتضنا لأبناء العالم الإسلامي، سواء منهم الطلاب أو الدارسين أو المفكرين والأعلام. والأزهر لا يعترف بالإقليمية ولا بالحدود، وإنما هو منارة عالمية. انطلاقا من هذا الدور كان هذا اللقاء الطيب المبارك الذي نلتقي فيه علما من أعلام الفكر الإسلامي هو الشيخ راشد الغنوشي. وأرى مناسبة التعريف بفضيلة الشيخ، فهو سياسي ومفكر إسلامي، وهو زعيم لحركة النهضة الإسلامية في تونس الحبيبة. ولد بقرية الحامة بالجنوب التونسي، ودرس في جامع الزيتونة، كما درس في دمشق، ثم عاد إلى بلاده في فترة الستينيات من القرن المنصرم ليعمل بالتدريس، ثم سافر بعد ذلك إلى فرنسا ليدرس الفلسفة في جامعة السوربون. أسس الشيخ راشد حزب النهضة الإسلامية التونسي، ومما يتميز به سعادة الشيخ راشد أنه صاحب قراءات
تجديدية في الفكر الإسلامي، لا سيما الفكر السياسي، وهو يتميز بجمعه بين الأصالة والمعاصرة، حيث ينادي من خلال كتاباته ومشاركاته بحقوق المواطنة، وقد أصل لآرائه تأصيلا شرعيا في كتابه الشهير الحريات في الإسلام. ونظرا لنضاله ولآرائه المناهضة للاستبداد السياسي، فقد تعرض للسجن والاعتقال والنفي، فقد تم نفيه إلى بريطانيا حيث عاش في منفاه في لندن، وحكم عليه غيابيا مرتان، مرة في عام 1991 ومرة في عام 1998. وقد أعيد انتخابه عام 2007 من الميلاد كأمين عام لحركة النهضة الإسلامية في تونس، وبهذا يكون زعيما للحركة منذ 25 ما يربو على 25 عاما. شارك في عدد كبير من المؤتمرات الدولية، وكانت له آراءه الحرة التي تناهض الاستبداد وتدعم حقوق الشعوب المقهورة والأقليات المغلوبة وتهاجم الأنظمة المستبدة. وكان ولا يزال مناصرا وداعما للقضية الفلسطينية ومؤازرا للحركة الإسلامية، وهي حركة حماس التي تقوم على القضية الفلسطينية. ولما كان ذلك غيض من فيض من تلك السيرة العطرة والتي تزخر بالمآثر وبالأعمال العظيمة، رأينا أن نقتصر في هذه العجالة حتى لا نتعدى على وقت فضيلة الشيخ. رأينا أن نقتصر على ذكر بعض المؤلفات العلمية لفضيلة الشيخ راشد. من أبرز مؤلفات الشيخ راشد كتاب الحريات في الإسلام، وكتاب طريقنا إلى الحضارة، وكتاب نحن والغرب، وكتاب حق الاختلاف وواجب وحدة الصف، وكتاب القضية الفلسطينية في مفترق الطرق، وكتاب المرأة بين القرآن وواقع المسلمين، وكتاب حقوق المواطنة في الدولة الإسلامية، وكتاب الحريات العامة في الدولة الإسلامية، وكتاب مقاربات في العلمانية والمجتمع المدني، وكتاب الحركة الإسلامية ومسألة التغيير، وكتاب من تجربة الحركة الإسلامية في تونس، وغير ذلك من الكتب والمقالات في الصحف والمجلات الدولية. وإن دل ذلك فإنما يدل على الثراء العلمي والعملي لتلك الشخصية التي أمامنا الآن. والآن أترك المجال لفضيلة الشيخ راشد لنستمع ونستمتع بآرائه ونظراته في فقه السياسة الشرعية، فليتفضل مشكورا. جزاك الله خيرا أخي، وأسأل الله أن يجعلني ولو على شيء قليل مما ذكرت من الخصال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات، وأصلي وأسلم على زعيمنا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أنا سعيد مفعم بمشاعر الامتنان أني في هذه القاعة وما يرمز إليه الأزهر الشريف من تاريخ ومن أمجاد حضارية ومن مكانة في العالم الإسلامي، أنه أعظم مؤسسة إسلامية في عصرنا ولعصور طويلة. وأنا أنقل إليكم تحيات من شقيق الأزهر جامع الزيتونة الذي أشرف بالتخرج منه. نحن في مرحلة مهمة من تاريخنا، أمتنا تستشرف تاريخا جديدا اليوم
من خلال هذه الحركات الشعبية، هذه الحركات الثورية التي وضعت أمتنا على مسار جديد يخرجها إن شاء الله من الهامشية التي وقعت فيها منذ أكثر من 100 سنة، ويضعها على طريق حمل رسالة الإسلام إلى العالم، رسالة العدل والخير والهدى. السؤال الأساسي اليوم، وقد كسرت هذه الثورات شوكة ديكتاتوريات عتيدة وأخرى إن شاء الله على طريق الانكسار، وأزاحت من طريق الإسلام أهم عقبة في طريق المشروع الإسلامي، دولة الاستبداد التي هي وريثة دولة الاحتلال. سقوط هذه العقبة من خلال هذه الثورات الشعبية السلمية العارمة التي شارك فيها الجميع أزاح من طريق المشروع الإسلامي هذه العقبة الكأداء، وجعله أمام انتصارات عظيمة. لم يبقى هنالك عقبة في طريق أو منافس ضخم كبير في طريق المشروع الإسلامي. هذا يطرح على المشروع الإسلامي وعلى مؤسساته مثل مؤسسة الأزهر الشريف تحديات كبيرة. اليوم لم يعد المطلب، خاصة في البلاد التي انزاح فيها الاستبداد، لم يعد المطلب تظلميا كيف نخرج مساجين من السجن، كيف نطالب باسترداد حقوق، وإنما المطروح على الإسلام التحدي اليوم ليس كيف يهدم الباطل، رغم أن باطلا كثيرا لا يزال مطلوبا للهدم، وإنما أساسا كيف يبني الحق، كيف يبني دولة الحق ودولة العدل. ملكة الهدم على صعوبتها أيسر بكثير وأبسط من ملكة ومهمة بناء الحق. وكثير من الإسلاميين حققوا، وكثير من الحركات الوطنية والإسلامية حققت نجاحات باهرة في هدم بنيان الباطل، ولكن لما امتحنت في الجانب الثاني في امتحان بناء الحق أظهرت عجزا فاضحا. لا أتحدث عن ثورة الجزائر العظيمة وبطولاتها من الثورة ذات المليوني شهيد، هذه الثورة العظيمة وما عبرت عنه من بطولات خارقة، لما امتحنت بتحقيق أهداف هذه الثورة عبرت عن فشل ذريع. مثل ذلك ما حصل في أفغانستان، يعني استطاع المجاهدون أن يزيحوا إمبراطورية بكاملها، وضعوا إمبراطورية على طريق الفناء، الإمبراطورية الشيوعية، ولكن لما ذهبوا إلى الشوط الثاني اللي هو بناء دولة الحق ودولة العدل عبروا عن عجز فاضح وتقاتلوا حتى ربنا سبحانه وتعالى يعني سلب منهم العزة والمكانة. ولا تزال أفغانستان ثمرة ما تعانيه أفغانستان من احتلال ومن ألوان من القمع هو ثمرة لعجز مجاهديها عن الوفاء بما وعدوا به من إقامة دولة الحق ودولة العدل. تقاتلوا لا لأسباب ذاتية فقط، وإنما لأن البضاعة الفكرية التي يحملونها لا تسعفهم بإدارة الحوار في مجتمع متعدد المذاهب متعدد الأعراق. كل واحد منهم ادعى بأنه الناطق باسم الثورة، الناطق باسم الجهاد، الناطق باسم الإسلام، فتقاتل وذهب ريحهم. أخوان لنا في أماكن أخرى أيضا كثيرة، صحيح أن الحركات الإسلامية التي مكنت حركات قليلة، ولكن حتى الآن تجاربها ليست مضيئة إذا استثنينا تجارب قليلة مثل التجربة التركية. إذن نحن أمام تاريخ جديد، أمام امتحان جديد للمشروع الإسلامي
ينفتح الطريق الآن أمام أكثر من حركة إسلامية من أجل أن تضع المشروع الإسلامي قيد العمل، قيد التجربة. فهل ترانا سنحقق نجاحات في بناء الحق كما كان إسهامنا كبيرا في مرحلة هدم الباطل والاستبداد والاستغلال؟ نحتاج إلى أن نعود بمسيرتنا الإسلامية خطوات ننظر فيها كيف تطورت الفكرة السياسية الإسلامية، كيف تطور المشروع الإسلامي حتى وصلنا إلى هذه اللحظة التاريخية. كان هنالك نقاش في فترة من فترات الغلبة الحضارية الغربية ثمرة للاحتلال حول طبيعة الإسلام. أخونا الكريم محي الدين أكد ثمرة ما انتهى إليه الفكر الإسلامي من أن الإسلام مشروع للحياة، أن الإسلام نظام شامل للحياة لا يغطي جوانب فقط من حياة الإنسان، الجوانب الروحية والخلقية، ولكنه يغطي الجانب الروحي والجسدي، الفرد والمجتمع والعلاقات الدولية، وهو نظام يحقق سعادة الدنيا والآخرة. هذه القناعة التي حصل في فترة التشوش الفكري، حصل فيها تشويش، اليوم أصبحت قناعة عامة، وكان للأزهر دور كبير في دفع الشبهات عن فكرة الدولة الإسلامية. على كل حال تونسي كان قد إماما لهذه المؤسسة العظيمة، كانت له كتابات مهمة الشيخ الخضر بن الحسين في الرد على دعاوى تمسيح الإسلام أو فصل الجانب الحياتي المجتمعي من الإسلام عن الجانب العقدي، وتصوير النبي صلى الله عليه وسلم وكأنه مجرد زعيم روحي جاء يبلغ رسالة ويمضي. وكان لشقيق له في تونس أيضا الشيخ محمد الطاهر بن عاشور ردودا أيضا قوية ومفهمة على دعاوى محاولات علمنة الإسلام. حتى ظهرت الحركات الإسلامية على أساس هذه الخلفية تؤكد مع الإمام البنا وأضرابه أن الإسلام دين ودولة، أن الإسلام نظام حياة. بتعبير محمد طاهر بن عاشور يقول الإسلام دين تعضده الدولة، حيث هو دين ولكن تعضده الدولة، لأن الدولة هي التي تضع مشروعه على طريق التاريخ، تضع مشروعه مطبقا في الواقع. ولذلك الذين يحاولون تجريد الإسلام من الدولة وأن لا علاقة له من الدولة كأنهم يذهلون أن التجربة الإسلامية الأولى، وهذا من إرادة الله سبحانه وتعالى الخير في هذه الأمة، أن انبعث الإسلام حرا منذ بدايته. فالله سبحانه وتعالى نظر إلى هذا العالم كله وما كانت فيه من دول، واختار بلاد الحجاز لتكون منطلقا لهذه الدعوة المباركة. وما الذي كان يميز بلاد الحجاز عن غيرها من بلاد العالم؟ لم يكن يميزها، تتميز بعلم وحضارة وثقافة. كانت ميزة الجزيرة أو الحجاز بالذات أنها منطقة حرة، أن الإنسان فيها لم يستذل، لم ترهقه الدكتاتوريات. فالإسلام نشأ في بلاد حرة على يد أحرار لم ترهقهم الدكتاتوريات التي كانت ترهق بلاد فارس وبلاد الروم وبلاد كثيرة، بحيث هذه المنطقة كانت خالية من الدولة. ولذلك نشأ الإسلام حرا، والنبي عليه الصلاة والسلام لم يؤسس للدين وإنما أسس للدولة أيضا، وقاد بنفسه، أسس دينا وأسس دولة. وكان هذا الفكر من العمق، كانت هذه الفكرة من العمق، أن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته وقبل حتى أن يجهزوه للدفن أدركوا، استيقنوا أن مهمتهم الأساسية
أن يواصلوا رسالة النبي صلى الله عليه وسلم السياسية، باعتبار أن مهمة التبليغ قد انتهت، ولكن المهمة السياسية للنبي، مهمة الإمامة، ينبغي أن تتواصل. ورغم أن بعضا أو قبائل عربية لم تستوعب المشروع الإسلامي في شموله وكماله ثارت واعتبرت ارتدت، والردة لم تكن في الحقيقة عودا إلى عبادة الأصنام، انتهت عبادة الأصنام في الجزيرة العربية، وإنما كانت اعتراضا على الجانب المجتمعي السياسي من الإسلام. فكانت الردة يمكن أن نعتبر أنها أول محاولة لعلمنة الإسلام واستخدام السلاح لفرض ذلك، أول خروج علماني مسلح في التاريخ الإسلامي، لأن المرتدين ما عادوا لعبادة الأصنام، وإنما فرقوا بين الصلاة والزكاة بتعبير أبي بكر الصديق الذي كان أكثر صحابة النبي صلى الله عليه وسلم استيعابا للمشروع الإسلامي. حتى بعض الأصحاب ارتابوا في الأمر، كيف نقاتل من يشهد أن لا إله إلا الله ومن يؤدي الصلاة؟ قال والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة، تعبيرا عن امتلائه بالمشروع الإسلامي في شموله. وما فتئ أن أقنع الأصحاب وحصل إجماع حول هذه الفكرة المركزية في الإسلام، أن الدين والدولة مجتمعان فيه لا يفترقان. وأنقذ أبو بكر بحبسه بعمقه وشمول نظرته، أنقذ الإسلام من انحراف مبكر كان يمكن أن يحصل، ولكن الله سبحانه وتعالى سبق في علمه أن هذا الدين ماض إلى يوم القيامة في شموله، وأن هذا الدين قد اكتمل. لم يمضي هذا الشمول، هذا التعبير الذي نسميه الخلافة الراشدة، عرف بالخلافة الراشدة، ورشدها إنما جاء من اعتماد الحكم على الشورى، قيام الحكم على الأمة. ورغم بعض التنظيرات التي حصلت في الأمر أن الخلافة، أن أبا بكر ولى عمرا، وأن عمرا ولى 6، وأن هؤلاء ال6 في النهاية اختاروا عثمان ثم علي. توجيه هذه التولية على أنها فعلا أن الشرعية استمد هؤلاء الخلفاء من خلال شخص يعطيها لشخص أو مجموعة تعطيها لشخص، هذا تنظير بطبيعة الحال انتقده علماء كثيرون، ومنهم ابن تيمية في كتابه السياسة الشرعية، على أن أبا بكر لم يكن واليا، لم يكن خليفة في السقيفة، وإنما أصبح خليفة بالبيعة العامة في المسجد، وأن عمر لم يصبح خليفة بتولية أبي بكر له، وإنما بالبيعة العامة في المسجد. وهكذا من أتى بعد، أن عثمان أصبح في المسجد خليفة وليس باختيار عبد الرحمن بن عوف له، وهكذا الأمر مع علي. هذه الخلافة الراشدة التي استمد الحاكم شرعيته فيها من الأمة ببيعة صريحة واضحة، ولم يكن توصية أبي بكر لعمر لم تكن إلا ترشيحا في الحقيقة، رشح سلطة الترشيح. وهكذا عمر رشح 6 من بين الأصحاب ليرشحوا أحدهم، وهكذا فعل عبد الرحمن بن عوف، رشح بعد تشاور رشح عثمان. إذن السلطة هنا الحقيقية هي للأمة، هي صاحبة الولاية. الإسلام يؤكد على ولاية الأمة على حكامها. هذه الفكرة اهتزت بما حصل مما سماه ابن خلدون انقلاب الخلافة إلى ملك عضوض، بما جعل الخلافة
مصدر شرعيتها يستمد من الغلبة ومن القوة، ومع مرور الزمن اضطر الفقهاء إلى أن يعترفوا بحكم الأمر الواقع. وكان هذا الانقلاب سببه ما حصل من تحت عدة أسباب، من جملتها أن الروح السائدة في العصر، والإسلام يتفاعل مع العصر، الروح السائدة في العصر لم تكن روحا شورية، وإنما كانت روحا امبراطورية. ثم التراث القبلي أيضا لم يكن ليتقبل بسهولة الفكرة الشورية الإسلامية، فقد كانت الزعامة القبلية تتوارث، وكانت الشعوب تتوارث، ولذلك أصبحت فكرة مرحلة الخلافة الراشدة كأنها منارة تهدي الأمة كلما ضاعت، كلما امتدت بها وتشعبت بها طرقات. هنالك نموذج نبوي راشدي تعود إليه الأمة. حاول الفقهاء جاهدين أن يتصدوا لهذا الانحراف، عودا إلى النموذج الراشدي. وكانت ثورات دامية، ثورة ابن الأشعث وغيرها، مئات بل آلاف من العلماء هدرت دماؤهم في محاولة للعودة إلى أصل الخلافة، وأن السلطة للأمة، وأن الأمة هي صاحبة الولاية على حكامها. ولكن موجة التاريخ كانت أقوى، زاهرة بالثقافة والعلم والتجارة، ولكن دول فاسدة في الغالب. الذي يفسر هذا بأن الدولة كان سلطانها في تاريخنا محدودا، بينما كان سلطان ما نسميه المجتمع الأهلي والمجتمع المدني بقيادة العلماء كان سلطانهم كبيرا، وبالتالي كانت استمر هذا النموذج أكثر من 1000 سنة، وفيه يعني تجاور بين أنظمة يغلب عليها الفساد وبين مجتمعات مصالحها الكبرى مضمونة من خلال رعاية العلماء وقوة المجتمع المدني أو المجتمع الأهلي. هذه المعادلة التي سادت تاريخنا، وبالمقارنة تاريخنا كان أفضل، كانت الحريات فيه بالمقارنة مع الأنظمة السائدة في تلك العصور كان أفضل بكثير. الأقليات في مجتمعاتنا لم تعرف الاضطهاد، مجتمعاتنا عرفت التعددية الفكرية والمذهبية، فكان في البلد الواحد مذاهب شتى، مالكي وحنفي وشيعي، والقانون لم يكن مرتبطا بالدولة. هناك تعدد في الأنظمة القانونية وتعدد للمحاكم، سواء في المستوى الإسلامي باختلاف المذاهب أو في المستوى غير الإسلامي، إذا كان لليهود محاكمهم وكان للنصارى محاكمهم. ولذلك لا عجب أن زعيم الأقباط في هذا البلد يعني استشهد للدفاع لمعارضة المحكمة المتأثرة في الحقيقة بالنظام الغربي. النظام الغربي يجمع بين القانون وبين الدولة، لأن القانون هو تعبير عن إرادة الدولة في الفكر الغربي. في الفكر الإسلامي القانون ليس تعبيرا عن إرادة الدولة، لا، القانون هو تعبير عن إرادة المجتمع. ولذا كان مجتمعنا متعدد، فما المانع من أن تكون هناك أنظمة قانونية متعددة؟ ولذلك بابا شنودة استند إلى التجربة الإسلامية في الدفاع عن حق طائفيته بأن تحتكم لقانونها الخاص. وآية صريحة: فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإذا حكمت فاحكم بينهم بالقسط. معناه إذا جاءوك، إذا لم يأتوك، إذا لم تأتي الطائفة تحتكم للدولة وأرادت أن تحتكم لقانونها الخاص فلا ذلك. بحيث الاضطهاد، الذين يتحدثون عن اضطهاد الأقليات في تاريخنا يخطئون خطأ شنيعا، لأن الذي تعرض للاضطهاد هو الأغلبيات وليست الأقليات في تاريخنا، لأن الأغلبية هي التي يخشاها الحاكم لأنها تنازع، بينما الأقلية لا تنازع الحاكم. ولذلك بل كثيرا ما يستعين بها ضد الأغلبية. والناس الآن يتحدثون عن اضطهاد الأقليات ولا يتحدثون عن اضطهاد الأغلبيات.
الكنائس في بلادنا وبيع اليهود لم تسلب أوقافهم، الذين سلبت أوقافهم هم المسلمون، هم الأغلبية. فتاريخنا إذ نتحدث عن الاستبداد في تاريخنا ينبغي أن ننسب الأمر. استبداد بالقياس للنموذج الراشدي، نعم، ولكنه بالقياس إلى النماذج السائدة، النماذج الفارسية والرومانية والسائدة في العالم. النموذج الإسلامي كان متقدما عنها بكثير. هذا النموذج إذن نموذج الحكم الذي ساد في تاريخنا هو مزاوجة، هو ثمرة معادلة وفاق بين العلماء وبين الحكام حفظت تاريخنا لأكثر من 1000 سنة. هذه معادلة انتهت. بماذا انتهت هذه المعادلة؟ بالاحتلال الأجنبي. الاحتلال الأجنبي أسقط هذا النموذج، وقامت الأمة لتكافح تجاهد ضد الاحتلال الأجنبي. ولأن النموذج الغربي هو النموذج المتقدم فقد فرض نفسه، وقامت دول قطرية، قامت دول على أساس قطري وطني ومستوحاة من النموذج الغربي في أسوأ صوره وأشكاله. في الحقيقة هنا وجدنا أن القانون أصبح يعبر عن إرادة الدولة، لم يعد يعبر عن إرادة الشعب. وجدنا هنا أن سلطة الحاكم تتسع سلطة الدولة، أصبحت سلطة شمولية تشمل التشريع وتشمل القضاء وتشمل المال وتشمل الثقافة. وأصبح في المجال الثقافي مثلا يكفي أن يتغير وزير للتربية حتى تتغير البرامج. عندنا في تونس حكومة بعد الثورة حكومة تصريف أعمال، وزيرها بدأ يغير البرامج، بينما هي مجرد حكومة تصريف أعمال لمجرد 3-4 أشهر. يعني في النظام الإسلامي لم يكن للدولة شأن بقضية البرامج، هذا شأن يخص المجتمع الأهلي بقيادة علمائه. نحن إذن أمام نموذج جديد للدولة. دولة ما بعد الاستعمار تختلف تماما عن دولة ما قبل الاستعمار. دولة ما بعد الاحتلال هي نموذج مستورد، نموذج شمولي. ولذلك اليوم يطرح كثير من الناس ما العلاقة بين الدين والسياسة في هذه الدولة، وهم ينادون بالفصل بين الدين وبين السياسة، رغم أن هذا ليس هو النموذج الإسلامي. ومع ذلك في الغرب المشكل الذي عالجه الفكر الغربي هو كيف نحرر السياسة أي الدولة والاقتصاد، كيف نحررها من تسلط الدين، من تسلط الكنيسة. هل هذا هو مشكلنا نحن الآن؟ مشكلنا على الضد من ذلك، كيف نحرر الأزهر والزيتونة، كيف نحرر الدين من تسلط الدولة، لأن الدولة أصبحت مهيمنة على كل شيء. أصبح يعني انتقلنا نحن لو أردنا أن نرسم تطور التاريخ الإسلامي في العلاقة بين العلماء والحكام نستطيع أن نقول المرحلة الأولى في الإسلام مرحلة النبوة والخلافة الراشدة كانت القيادة للعلماء بتفويض من الأمة بانتخاب بشورى. انتقلنا إلى المرحلة الثانية وهي الأوسع، أن العلماء أصبحوا شركاء للحكام توزع السلطة. أما المرحلة الثالثة التي نحن فيها الآن ما هي مكانة العلماء؟ أصبح العلماء موظفين صغار عند الدولة، لم يعودوا شركاء في الحكم، أصبحوا موظفين يمكن للدولة أن تنقله وأن تعزله وليس له مصدر للتمويل، ليس له استقلال. ولذلك ينبغي للمشروع الإسلامي أن يكون من أهدافه كيف نحرر الدين من الدولة، كيف يصبح للدين مؤسساته المستقلة، وكيف يصبح العلماء غير تابعين للحكام وإنما أصحاب سلطة
فكرية، سلطة علمية، سلطة ثقافية، تربوية. الآن في أوروبا نفسها هنالك قطاع تعليمي واسع جدا، قطاع تعليمي كاثوليكي أو بروتستانتي أو أرثوذكسي، وهنالك ممتلكات عظمى تملكها الكنيسة، بينما الإسلام هذا مسكين. هذا الإسلام يعني منزوع الدسم، منزوع السلطة، يتحكم فيه تتحكم فيه أحزاب وتتحكم فيه حكومات. إذا نحن الآن أمام طور جديد بعد أن سقطت دولة الخلافة وسقطت الدولة المملوكية، دولة الأمراء ودولة الملوك. نحن أمام نمط جديد من الدولة المستبدة. تقوم الثورات الآن، هناك روح تسود الأمة الآن وتخترق كل مساحاتها، روح ثورية ترى بأن هذا النمط من الدولة، هذا النمط المستبد الذي يقول إنه علماني، ولكنه في الحقيقة يوظف العلمنة كما يوظف الدين ويوظف كل شيء، الثقافة والتربية، لصالح عروش، لصالح أسر. نحن الآن أمام طور جديد في علاقة الدين بالدولة، وهنا تبدو عدة رؤى متناقضة. بعض الناس إسلاميون، بعض الناس يحدثون أنفسهم اليوم باليوم الذي سيأتي قريبا يفرض فيه الإسلام بالقوة على الناس، حتى أن أحد القيادات الإسلامية صبيحة الانتصار في الانتخابات في بعض البلاد الإسلامية صرح، قال بعد الآن، منذ الآن نحن سنغير، مشروعنا سيغير المآكل والمشارب والملابس. هذا كل ما يحمل من مشروعه، كيف يغير مظاهر المجتمع. تصور بأن الدولة الإسلامية هي هذه الدولة التي تتسلط على الناس، على مآكلهم ومشاربهم وملابسهم ومعتقداتهم، تصور خاطئ يختلف بعض الجماعات الإسلامية، ولذلك تبادر اليوم إلى غلق الخمارات، تبادر إلى النيل من غير المسلمين أو من المسلمين الذين لا يشاركونهم الرأي. عندما نؤكد أيها الإخوة والأخوات والسادة، عندما نؤكد بأن في الإسلام دولة، وأن الدين وأن الدولة تعضد الإسلام، ينبغي أن تعضد الإسلام، لا ينبغي أن نتصور أن أعظم رصيد للمشروع الإسلامي هو الدولة، هو القانون، هو سلطة القانون، وأن مركز الإسلام هو القانون، والشريعة بالمعنى الضيق هي القانون. مركز الإسلام ليس الدولة، مركز الإسلام هو الفكرة الإسلامية، هو العقيدة الإسلامية، هو الثقافة الإسلامية. وبالتالي فرأس مال الإسلام الأكبر هو أنه دين الفطرة، هو أنه يملك قابلية عالية جدا للإقناع، دين عقلاني قابل أن يقنع. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول أن يهدي الله بك رجلا واحد أو امرأة واحدة، لأن يهدي الله بك رجلا واحد خير لك مما طلعت عليه الشمس، أو خير لك من الدنيا. أما ما قالش والله لأن يفرض الله فيك الإسلام على أحد، لأننا لا نريد أن ننقل الناس من كونهم عصاة أو مقصرين أو كفرة ننقلهم إلى منافقين، لأنك عندما تقهر أحدا فقد حولته إلى منافق، وهو أسوأ درجات الإنسانية، درجة النفاق. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. ولذلك العبقرية هو ليس أن تخضع الناس، وإنما أن تستهويهم للإسلام، أن ترغبهم بالإسلام، أن تقنعهم بالإسلام.
العبقرية ليس أن تضع السلاسل في رقاب الناس لتأخذهم غصبا عنهم إلى الجنة. هي دع الناس يسيرون بأقدامهم إلى الجنة بقناعتهم وليس اغتصابا. وبالتالي فمهمة الدولة في الإسلام نريد أن نقولها من كونها حربا على الإسلام. الدولة منعت الحجاب عندنا، الدولة أغلقت المساجد، الدولة همشت الإسلام، الدولة شجعت المذاهب الأخرى والنزوعات. نحن نريد الحد الأدنى الذي نريده من الدولة أن تكون حيادية، نريد للدولة أن تكون حيادية في مسألة العقائد، لا تفرض عقيدة على الناس ولا تفرض مذهبا على الناس. بعض الدول الإسلامية فرضت بالقوة كما حصل مع أخواننا الإيرانيين، فرضوا المذهب الجعفري. نحن نريد للدولة الإسلامية أن تترك الناس وحرياتهم الاعتقادية، يختارون المذهب الجعفري أو المذهب السني أو يختارون العلمنة، هم أحرار، لأن مسألة العقائد يحكمها مبدأ أساسي لا إكراه في الدين، رغم أن بعض الناس حاولوا أن يخلخلوا هذا الأصل الكبير، ولكن علماء الإسلام دافعوا عن هذا المبدأ. ولعل كتاب الشيخ يوسف القرضاوي شفاه الله سبحانه وتعالى كتاب العظيم في فقه الجهاد أصل لهذا المبدأ، وأن لا إكراه في الدين هذا أصل من أصول الإسلام. بل إن محمد طاهر بن عاشور في تفسيره التحرير والتنوير يرى أن هذه الآية حاكمة على كل ما يخالفها وناسخة لكل ما يخالفها، لأن الاعتقاد لا قيمة له دون حرية. المسلم يدخل الإسلام بنطقه للشهادتين، أشهد أنا العبد الضعيف أقرر، أنا الذي أقرر وأتحمل مسؤولية قراري، أشهد أقرر على قناعة. أي تقرير في هذا الشأن العقائدي لا يستند إلى قناعة فلا قيمة له، إلا أنك حولت إنسانا حرا إلى إنسان منافق. إذن هنالك في مسألة الدولة الإسلامية هنالك وجهات نظر من كون الإسلام ليس فيه دولة ولا علاقة للسياسة بالدين، إلى وجهة نظر مقابلة ترى بأن مهمة المشروع الإسلامي أن ينتج دولة تفرض نفسها على الناس، تفرض الدين على المحب وعلى الكاره، وليس الأمر هذا وليس الأمر ذاك. مهمة الدولة الإسلامية أن توفر لكل مواطنيها مناخا ملائما، حاجاتهم الأساسية، ضروراتهم الأساسية التي نص عليها الفقهاء من خلال مقاصد الشريعة، يعني الجانب الديني وحماية النفوس والعقول والأعراض والأموال. هذا ينبغي أن توفره لكل مواطنيها. ولذلك الثورات قامت من أجل ماذا؟ ليس من أجل أن يفرض الإسلام على من يحب وعلى من يكره. الثورات هذه قامت بسبب الظلم، ضد الظلم. هناك ظلم سياسي استبداد، هنالك ظلم اجتماعي نهب الثروات، هنالك انتهاك لكرامة الإنسان، هنالك تهميش لهذه الأمة لم يعد لها مكان. عندما تحاصر غزة من طرف الدولة التي ينظر إليها على أنها المسؤولة عن تحريرها، عندها نقول هنالك شعب انتهنت كرامته. فالثورة قامت من أجل هذا، لم تقم من أجل غلق خمارة أو من أجل أن نفرض على مسيحي إسلاما أو نفرض على علماني نمطا معينا من التدين. ولذلك المشروع الإسلامي إذا أراد أن يكون مشروعا ثوريا عليه أن يستجيب لمطالب هذه الثورات، أن يقدم مشروعه كيف سيتغلب على مشكل البطالة. هناك ملايين من الناس عاطلون عن عمل، وأنت تعظهم بالإسلام وبطونهم خاوية، فأي موعظة هذه؟
وفر له حاجياته، بين المشروع الإسلامي عندما تقول المشروع الإسلامي هو الحل، وكذلك نؤمن جميعا بأنه الحل، ولكن آن الأوان الآن لأن ننتقل من مرحلة الشعارات إلى مرحلة البرامج، أن يفصح الإسلاميون عما يبشرون به من حلول لمشكلات الناس، مشكلات البطالة، مشكلات الأوضاع، الخدمات الصحية المنهارة، الخدمات التعليمية المنهارة، خدمات النقل المنهارة، كيف نوفر لمجتمعاتنا أن نجيبها عن مشكلاتها الحقيقية. المشروع الإسلامي ينبغي أن تكون له وجهة نظر واضحة ولا لبس فيها في موضوع التعددية. مجتمعاتنا متعددة، وربنا سبحانه وتعالى خلق الناس مختلفين ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك، ولذلك خلقهم. صاحب الظلال سيد قطب الشهيد رحمه الله يقول الاختلاف مركوز في أصل الخلق، فلا فائدة في محاولة عابثة أن تحاول تنميط الناس وصبهم في قالب واحد، سواء قالب دين واحد أو مذهب واحد. وشعوبنا الآن مختلفة، ولذلك العبقرية ليس فيها أن نزيل الاختلاف. كل الدكتاتوريات هذا مشروعها تنميط الناس في قالب واحد. المشروع الإسلامي انطلق من مبدأ لا إكراه في الدين، ومسألة العقائد مسألة شخصية، صاحبها مسؤول عنها. مجتمعاتنا متعددة الآن، والعبقرية هو كيف نستطيع أن ندير هذا التعدد إدارة حضارية. كان من الشعارات الجيدة التي سمعتها أول البارحة في الميدان من الخطيب شعار يدعو إلى الوحدة الوطنية: سلفيين أقباط، مسلمين سلفيين إخوان، مسلمين أقباط، علمانيين إسلاميين، جميعا أبناء هذا الوطن ينبغي أن ندافعوا عنه. هذا شعار صحيح، وهذا شعار إسلامي عميق ومن روح الإسلام. والنبي عليه الصلاة والسلام أعطانا نموذج، إذ أسس أول نموذج للدولة الإسلامية على أساس دستور، أول دستور في التاريخ ينظم مجتمعا متعددا. اعترف لليهود، سماهم قبيلة، وسمى كل مكونات المدينة، ولم يحكم على فريق من سكان المدينة بالمغادرة أو بالإبادة. هذا هو الدرس. ينبغي أن نعترف بكل مكونات مجتمعنا، إسلامي علماني مهما كان توجهه، ونتوافق على معادلة تعايش على أساس أننا جميعا مواطنون في سفينة واحدة مرتحلون. كيف ننظم هذه الرحلة على نحو أن السفينة جميعا تكون في خدمتنا ولا تغرقها خلافاتنا. يحتاج الإسلاميون إلى تعميق لثقافة الاختلاف وثقافة الديمقراطية. بعض الناس يكرهون كلمة الديمقراطية ولا يترددون باعتبارها من المحرمات. إذا كانت الديمقراطية محرمة، شو المحلل إذن؟ المحلل هو الديكتاتورية. يا أخوانا، الديمقراطية لم تأتي باعتبار حكم الشعب. عندما نقول حكم الشعب لم يكن نقيضا، لم يأتي نقيضا لحكم الله. حكم الشعب هو النقيض لحكم الفرد الدكتاتور. ولذلك إذ نضع هذا التقابل السمج بين الديمقراطية باعتبار حكم الشعب وبين الإسلام باعتباره حكم الله، نسيء للإسلام وللديمقراطية معا، لأن الديمقراطية ما هيش عقيدة في مقابل الإسلام، عقيدة الإسلام. العقيدة هي ترتيبات، الديمقراطية ترتيبات حسنة، ترتيبات عملية لإيجاد الوحدة وسط الاختلاف، للاعتراف بالاختلاف كما هو، ولكن البحث عن كيف نصل وسط هذا الاختلاف إلى القرار الوطني الموحد. بهذا تفوق الغربيون علينا، تفوقوا بأنهم على تعدد مللهم ونحلهم وحروباتهم التاريخية استطاعوا أن يوحدوا مجتمعاتهم، واستطاعوا أن يوحدوا أوروبا بعد ذلك، بينما نحن لا نزال
شرعاء لا نزال متشاكسين داخل كل وطن، وكل واحد منا يحدث نفسه بالقضاء على الآخر بإقصاء الآخر. وفشلت دولنا في أن توجد أي وفاق وأي صورة من صور الوحدة، لأن الدكتاتوريات تتقاتل ولا تتوحد، الديمقراطيات هي التي تتوحد. فمن هنا هذا تحدي كبير يواجه المشروع الإسلامي، كيف نستطيع أن نستعيد الوحدة لأوطاننا داخل كل وطن، واستعادة الوحدة لأمتنا كعرب، والوحدة لأمتنا. وهذا لا يمكن أن يتم من طريق فكر التشدد. التشدد معناه أن كل منا يقدم نفسه على أنه الناطق الرسمي باسم الإسلام، أنه هو الذي يمثل الحقيقة الإسلامية، وبالتالي ما وراءه ليس إلا الضلال. التشدد هو مشروع حرب أهلية وليس مشروع وحدة وطنية. لا يمكن أن تقوم الدولة على أساس التشدد إلا إذا مارست قمعا شديدا برهنت التجارب أنه لم يثمر لا وحدة عربية ولا توحيد فلسطين ولا تنمية، كلها شعارات كاذبة رهان بن علي ومبارك كله كان أنه تنمية معجزة تنموية في إطار نظام ديكتاتوري. الثورات قامت ضد ذلك، فلا ينبغي للإسلاميين أن يحاولوا محاولات أثبت التجارب المتكررة أنها فاشلة. لم يبقى إلا أن نعترف بمجتمعاتنا على ما هي عليه، مجتمعات متعددة، ونعرف كيف ندير هذا التعدد بشكل حضاري سلمي يجعل الجميع مواطنين أصحاب حقوق متساوية رجالا ونساء، يجعل هؤلاء شركاء في الثروة وشركاء في السلطة، ويتداولون السلطة بدون أي وصاية من أحدهم على الآخر. دعوا العلمانيين هم الذين يتورطون في ممارسة الإقصاء. لا ينبغي للإسلاميين أن يتورطوا فيما تورطت به فيه فئات علمانية. هناك مشكلات اليوم في عالم في قضية المساواة بين الجنسين. طرح في تونس بعض العلمانيين طرحوا مشروع من إسلامنا لرفض هذا المقترح، بل الأصل أن الخطاب الإسلامي العام وجه للرجال والنساء على حد سواء. فعندما يدعى الناس يا أيها الذين آمنوا يحبون رجالا والنساء شقائق الرجال، والشقائق معناها مساويات، والأصل في الأحكام هو المساواة بين إلا ما جاء فيه استثناء. ولذلك ما المانع أن المرأة تشارك في السلطة، تشارك وزيرة أو نائبة وفي كل المستويات؟ بل أنا أصلت في كتابي الحرية العامة وفي غيرها أن لا استثناء في الوظائف، أن الوظائف إنما توكل بحسب ماذا؟ بحسب الأهلية والكفاءة، بقطع النظر عن هذا الرجل أو امرأة، بقطع النظر عن كون هذا مسيحي ولا مسلم. في وطن موحد ينبغي أن تكون الأهلية العلمية والأهلية الخلقية، ينبغي أن تكون الأهلية هي الأساس الذي توكل وفقه المهمات والوظائف. فالذين إذن جانب آخر من التحديات التي تواجه الحركة الإسلامية اليوم، وهي مرشحة لأن تتبوأ مواقع مهمة في السلطة بحسب عددها، ويقدر بأن شعبيتها أكثر من غيرها. تواجهها إما تحديات أو عقبات أو مخاوف أو محاذير، منها أن البعض يتوجس من السلطة ويرى بأن السلطة هذه يخشى لأن هناك تجارب فشل، فيخشى أن يكرر الفشل، ويقول إذا أردنا أن نشارك فلنشارك مشاركة
متواضعة. ما معنى مشاركة متواضعة؟ معناها عندما ندخل الانتخابات ندخل ونحن متخوفون من النجاح. كل حزب في العالم يدخل الانتخابات يريد النجاح. أما أن ندخل الانتخابات وركبنا ترتجف لا سمح الله خوفا من النجاح، لأننا نقدر بأننا إذا نجحنا سيجتمع الأعداء علينا ونفشل. في الحقيقة إخواننا في تركيا قدموا نموذجا جيدا، قدموا المشروع الإسلامي على أنه حلول لمشكلات الناس، لم يتسرعوا ولم يترددوا في أن يأخذوا ما وسعهم من السلطة، أن يدخلوا المنافسة بثقة في النفس واستعداد لتحمل المسؤولية. لأن أبناء المشروع الإسلامي أو بمعنى ما الذي يتفوق عليهم به غيرهم؟ العلمانيون بماذا يتفوقون على الإسلاميين؟ الجميع درسوا في نفس الجامعات، عندهم نفس المؤهلات، أطباء مهندسين أساتذة، بماذا يتفوق الآخرون عليهم؟ بل نحن نتفوق عليهم في أشياء، نتفوق عليهم بأن لنا خطابا إسلاميا قادر أن ينفذ إلى القلوب ويعبئها، وهذا عنصر مهم جدا، لأن العلمانية كانها تخاطب الناس من مكان بعيد، وكانوا يكلموا الناس بالشنوة بالصيني، لأنهم يتكلمون عن أشياء لا يفقهها الناس. الخطاب الإسلامي وتعبئة الناس للتنمية عنصر ضروري، لأن التنمية ليست مجرد مخططات ومصانع، وإنما شعب معبأ مقتنع بهذا المشروع. فالإسلاميون يتفوقون بخطابهم قادر على أن يعبئ الناس وأن يشرح لهم الصعوبات. شعوبنا مستعدة أن تتحمل الصعوبات، ولكن بشرط أن نكون صادقين أمامها ونصارحها. ولذلك صمد أهل غزة مع حماس. لماذا صمدوا رغم أوضاعهم مهينة جدا، يعني أوضاعهم المادية، ولكنهم صمدوا لأنهم يرون أن قياداتهم منهم، وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم ممن يعيشون عيشتكم ويحملون همومكم، تعرفونهم ويعرفونكم، تدعون لهم ويدعون لكم. من أسباب قيام هذه الثورات هو كذب الحكام. الحكام عرفوا بالكذب، لم يصارعوا شعوبهم. ولذلك المشروع الإسلامي يتميز على غيره، بضاعته العلمية لا تقل عن غيره، وأهله يتميزون بأن لهم خطابا وأن لهم أخلاقا، أن لهم ضوابط أخلاقية، ليسوا ملائكة. ولكن نحن الآن نعلم أن فساد الحكام ذهب بنقطتين أو ثلاثة في مستوى التنمية. معناها البلد اللي كان في مستوى التنمية 3 و4 كان ممكن يكون 5 أو 6 مستوى التنمية. هذه نقاط ذهب بها ماذا؟ ذهب بها فساد الحكام. المشروع الإسلامي لم يقضي على الفساد جملة، ولكنه سيخفض بالتأكيد منسوب الفساد بما يبثه من أخلاق وروحانية في المجتمع وفي أوساطه. ويبقى البشر دائما خطاء بحيث لكن أصحاب المشروع الإسلامي لا ينبغي لهم أن يترددوا في تحمل المسؤولية، ينبغي أن يتأكدوا من أننا نمر بمرحلة انتقالية تحتاج فيها هذه الثورات التي نجحت والتي ستنجح إن شاء الله. نمر بمرحلة انتقالية تحتاج فيها بلداننا إلى وفاقات وطنية. فكرة الوفاق فكرة أساسية في هذه المرحلة. كيف نستطيع أن نصنع معادلة وفاق بين المشروع الإسلامي وبين المشروع العلماني، مشروع وفاق بين إسلاميين ومسيحيين. هذه التحديات التي تواجه ثوراتنا مستبعد جدا أن يتمكن فريق واحد من مواجهتها بنجاح. ولذلك نحتاج إلى فكرة الوفاق من أجل أن نتجاوز معا حكومات ائتلاف وطني تنهض بمواجهة أعباء التنمية ومواجهة
ما يمكن أن يحصل من حصار. هنالك تخوفات داخل أبناء المشروع الإسلامي من أن المشروع الإسلامي إذا أخذ أغلبية وحكم فإنه سيواجه بالحصار الدولي كما وجهت حماس. هذا الخطر قائم أم لا؟ هذا الخطر ضعيف. لماذا؟ لأن الأوضاع الدولية اليوم متخلخلة. الأوضاع الدولية الآن لم تكن كما كانت في العشرية الماضية والعشرية التي سبقها. الرأسمالية كانت في التسعينات وما بعدها في حالة زحف. اليوم الرأسمالية في حالة انكماش وحالة تراجع. المشروع الإسلامي اليوم، إذن الغرب اليوم يدرك بعد أن سقطت الدكتاتورية في تونس وفي مصر لم يبقى هنالك أمل في أن يحمي مصالحه عن طريق الدكتاتور كما كان يفعل. أصبح الخيار اليوم بين قيام نظام ديمقراطي يشارك فيه الإسلاميون وبين أن تنهار الدولة ويتفرق كل شيء، وهذا لا يمثل مصلحة للغرب. للغرب مصالح في بلادنا نفهمها، وهذه المصالح تتمثل في لا تضمن إلا بتحقيق الاستقرار. الاستقرار لم يعد مضمونا اليوم بديكتاتور، انتهت الديكتاتورية، ولكن الخطر هو في الفوضى، في انهيار الدولة، وهذا ليس فيه مصلحة لنا ولا مصلحة للغربيين. ولذلك الغرب اليوم يوطن نفسه على التعامل مع عالم إسلامي تفرزه هذه الثورات، عالم إسلامي الإسلاميون جزء أساسي ومكون أساسي من مكونات الدولة فيه، وكل ذلك يبشر بتحقق موعودات كتاب ربنا وسنة نبينا في أن شمس الإسلام ستظهر إن شاء الله في العالم كله. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. وموعودات النبي صلى الله عليه وسلم في الأحاديث سلسلة الأحاديث الصحيحة للمحدث الكبير نصر الدين الألباني رحمه الله، في المقدمة عقد فصل أول مستقبل الإسلام، ورد فيه 10 أحاديث صحيحة، منها الحديث لا يبقى على ظهر الأرض بيت مدر ولا مدر إلا أدخله الله كلمة الإسلام بعز عزيز أو ذل ذليل. نسأل الله أن يوفقنا لما يحب ويرضى، وأن يجعلنا من عباده الصالحين الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والسلام عليكم ورحمة الله. نشكر سعادة العلامة الشيخ راشد الغنوشي على هذه المعلومات الثرية التي طوف بنا عبر رحلة تاريخية امتدت من عصر النبوة إلى هذه الفترة الراهنة التي نعيش فيها، وكيف كان المشروع الإسلامي، وكيف كانت الحكومة الإسلامية، وكيف تم اختيار الخلفاء الراشدين رضي الله عنهم، وتلك الشبهات التي أثيرت حول اختيار هؤلاء الخلفاء، وكيف كانت المسيرة التاريخية، وكيف كانت العلاقة التي تربط العلماء بالحكام، وكيف كانت تدار الأمور في الدولة الإسلامية، وكيف كانت السلطة والهيمنة والقرارات الفعلية والعملية تتم من خلال العلماء، وتلك المراحل التي كان المسلمون يختارون من يمثلهم ومن يرتضونه، ثم كيف كانت العلاقة توافقية ما بين العلماء والحكام،
ثم تلك الحقبة الاستعمارية التي سيطرت على البلاد الإسلامية وأسقطت المشروع الإسلامي، وكيف قامت اليقظة الإسلامية التي تمثلت والتي جسدتها الثورات المباركة وهذا الربيع العربي. لكن تبقى لنا كلمة، يعني استطاع المفكر الكبير الشيخ راشد أن يجسد لنا آلية التعامل مع هذه المرحلة الجديدة. هناك زخم كبير وهناك حالة من الحراك الفكري والسياسي والديني، وهناك بفضل الله صحوة إسلامية مباركة، لكن هذه الصحوة تحتاج إلى ترشيد، تحتاج إلى فقه التعامل مع الواقع الذي نعيشه. مجتمعاتنا العربية ليست مجتمعات أحادية، يعني لا يقطنها إلا المسلمون فقط، بل يقطنها المسلمون وغير المسلمين. إذن لا يمكن بحال من الأحوال تحت شعار أو تحت الرغبة في تحويل الناس إلى الإسلام أن نحولهم من عقائدهم ومن أفكارهم أعقد تركيب الشخصية البشرية. نفوس الناس أشبه بالكهوف المغلقة التي تحتاج إلى مهنية وإلى حرفية في التعامل معها، ومن ثم ليس من مصلحة المشروع الإسلامي كما أكد العلامة الشيخ راشد أن نحمل الناس على نسق فكري واحد، بل نحاول أن نوجد صيغة توافقية تفعل كل الإمكانات الموجودة على الساحة داخل المجتمعات العربية والإسلامية. أيضا مما أكد عليه سعادة الشيخ راشد أن هذه المرحلة التي نمر بها تحتاج إلى عمل، لا نحتاج إلى الشعارات، وأن هناك نماذج مضيئة وتجارب إيجابية قدمت المشروع الإسلامي من خلال تلك التجربة الرائدة في تركيا التي قدمت المشروع الإسلامي من خلال أجندة عمل، حتى أن اقتصاد تركيا أقوى من اقتصاد ألمانيا وأقوى من اقتصاد فرنسا، ودولة رائدة في القارة الأوروبية. وهذا لم يتأتى من فراغ، ولكن من خلال تفعيل التنمية، تفعيل العمل. نحن في هذه المرحلة بالذات، هذه المرحلة الراهنة التي تمر بها البلاد العربية والإسلامية، نحتاج إلى عمل أكثر مما نحتاج إلى أقوال. وهذا ما أكده العلامة الفاضل في تلك المحاضرة القيمة الثرية بالمعلومات التي تحتاج إلى بلورة في كتب كبيرة، والتي نستطيع من خلالها أن نخرج أو نصور روح الإسلام، أن الإسلام يهدف إلى التعايش السلمي، أن الإسلام يعمق قواعد وقيم المواطنة، وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما هاجر من مكة إلى المدينة أقر الوثيقة، وثيقة المدينة التي أقرت التعايش بين كل أطياف المجتمع المدني. وإن كنا نؤكد على المواطنة وعلى التعايش، فينبغي أن نؤكد على الدعوة إلى الله عز وجل، كما أمرنا ربنا عز وجل فقال: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. وكما ذكر القرآن على لسان النبي صلى الله عليه وسلم: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إذن المسألة تحتاج إلى فهم، تحتاج إلى وعي، تحتاج إلى فقه للمتغيرات، تحتاج إلى فقه الأولويات، فقه المآلات، إلى غير ذلك من الأمور التي نحتاجها في مسألة السياسة الشرعية. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه، وأشكر لكم حسن استماعكم، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضل محمد. تفضل.
إن كانت هناك بعض الأسئلة فممكن باختصار أرجو حتى لا نشق على سعادة الشيخ. تفضل. حبذا لو كانت مكتوبة يعني حتى يتسنى لنا يعني ضبط الأسئلة. ربع دقيقة ازاي؟ طيب. لا. أولا برحب بالشيخ راشد في مصر بعد عقدين من الزمان. آخر زيارة له كانت في القاهرة. وسؤالي هو في الحقيقة أنه الآن يطرح أكثر في مصر على الأقل، يطرح أكثر من مشروع إسلامي. هناك مشروع يقول بما كنتم تقولونه في السبعينات، يعني مفهومكم للإسلام حين بدأت حركة الاتجاه الإسلامي في تونس، وفكرة معنى تطبيق الإسلام بأنه الإسلام الشريعة القانون. فهذا مشروع وصوته عالي. مشروع حركات إسلامية أخرى ربما كان مشروعها في وقت من الأوقات كيفية التماسك في وجه الدولة السلطوية. الآن أصبح مشروعها هو كيفية الحصول على أكبر قدر مثلا من الكعكة الانتخابية. يكاد يغيب فضيلة الشيخ صوت المشروع الذي يتحدث عن الإسلام بوصفه، ومشروع الإسلام ودولة الإسلام بوصفها التمكين لإرادة الأمة، التمكين لرغبة الناس. في هذا النمط وفي هذا الصوت أو الأصوات المرتفعة، برأيكم كيف يمكن أن نتفادى سيناريو الجزائر؟ شكرا. السلام عليكم ورحمة الله. السؤال الأول سريعا، تحدثتم فضيلتكم عن تغول الدولة القطرية واستبدادها، فماذا يمنع عند وصول الإسلاميين إلى الحكم أن يرثوا هذه التركة الاستبدادية ويقوموا بأسلمتها لخدمة مشروعهم الذي قد ينقضي بالفشل كالاستبداد؟ السؤال الثاني سريعا، كيف الجمع بين الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والحريات التي تحدثتم عنها في كتابكم؟ شكرا. السلام عليكم. وأولا نشكر فضيلة الشيخ على هذه المحاضرة التي نزلت بردا وسلاما على قلوبنا. يعني بالنسبة لقضية خروج السيدة عائشة رضي الله عنها، فيعني الذي نفهمه أنها كانت من أجل الإصلاح بين المتنازعين، ولم تكن قيادة لثورة مسلحة على الخليفة المنتخب في هذا الوقت، وكانت آلية الانتخاب موجودة. سؤالي يتعلق بقضية التخوفات من التجارب الإسلامية الفاشلة زي التجربة الإسلامية في السودان أو في أفغانستان. كيف يستطيع التيار الإسلامي أن يقضي على هذه التخوفات؟ ويعني أقترح يعني على حضراتكم من كبار قيادة النهضة الإسلامية في هذا العصر تشكيل مجلس حكماء يشرف على التجارب الإسلامية في دول الربيع العربي زي مصر وتونس، بحيث يبقى في إشراف من الحكماء الكبار على هذه التجارب، بحيث يعطي ضمانة لمنع فشل هذه التجارب الإسلامية مرة أخرى إن شاء الله. نكتفي بهذا القدر. اختصار. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرتك ذكرت ان المفهوم الاسلامي والمفهوم الشامل نجحت الحركه الاسلاميه والازهر انهم يحولوه مفهوم شعبي من كل الشعوب العربيه بتتبناه. لكن المفهوم بالاسلام بمعنى جمعه بالديمقراطيه، جمعه بالاليات الحديثه للحكم، تعبير كون الاسلام تعبير عن اداره الامه، لسه مفهوم نخبوي. الشعب، عامه الشعب لم يسمع هذا المفهوم بعد. نصائح حضرتك ايه؟ كيف نوصل هذا المفهوم من كل مفهوم نخبوي للشعب؟ شكرا. شكرا. تفضل الشيخ راشد. الشيخ راشد تفضل. ذكر تفضل أخونا سيادة في الأول أن الإسلام صحوة تحتاج إلى ترشيد. فعلا هي صحوة تحتاج إلى ترشيد، ومؤسسة الأزهر في الموقع المناسب جدا للقيام بذلك، وبين يدي وثيقة مهمة جدا صدرت عن الأزهر بتوقيع من شيخ
الشيخ الإمام إمام الجامع الأعظم الدكتور أحمد الطيب، وموقع معه عدد من علماء الأزهر إلى جانب عدد من المثقفين المصريين الكبار. هذا أمر مهم جدا يعني في الحقيقة، يبشر بأن الثورة المصرية بصدد أن تصنع هذا، أن تجيب على التحدي. كيف نستطيع أن نضمن وحدة مصر دون استبداد؟ لأن الاستبداد يشرع لنفسه بماذا؟ وأنا حامي الوحدة الوطنية، إذا أعطيت للمصريين الحرية سوف يتقاتلون حرب أهلية. المجتمع المصري فيه من الرشد ما عبرت عنه هذه الوثيقة من أن نخبته الدينية والعلمانية مجتمعة على قواسم أساسية تصلح أن تكون أساسا لمجتمع إسلامي حديث يستوعب كل مكوناته دون إرهاق ودون ضغط ودون تمييز. ففي البند الأول دعم تأسيس الدولة الوطنية الدستورية الديمقراطية الحديثة. فهناك كلمة الديمقراطية لم يعد ينظر إليها على أنها رجس من عمل الشيطان، وإنما هي حل، هي تجربة إنسانية. إن الإسلام مفتوح لكل تجربة إنسانية أثبتت جدواها. في البند الثاني اعتماد النظام الديمقراطي القائم على الانتخاب الحر المباشر الذي هو الصيغة العصرية لتطبيق الشورى. هذه مبادئ حرية بالتنوين، وأن تعتمد هذه الوثيقة وثيقة من وثائق الثورة المصرية المباركة. لا أستطيع فقط أشير إلى هذه الوثيقة حتى تطلعوا عليها. بالنسبة لمن لم يطلع عليها فهي وثيقة حدث مهم. ما هو الدور الذي تلعبه الدولة في صد الهجمات الثقافية؟ أم أن ذلك الأمر متروك للعلماء؟ العلماء لم يعجزوا يوما عن الذب عن الإسلام. وما حصل في التاريخ أن عالما هزم في مناظرة حرة مع غير مسلم ينتمي لأي فئة. المشكل الأساسي هو أن العلماء ضرب على أيديهم، قبلوا، لم تعد عندهم سلطة. الإعلام بيد غيرهم، الثقافة بيد غيرهم، ولذلك نتوقع في هذه المرحلة التي انكسرت فيها الفرعنة والطغيان، نتوقع في هذه المرحلة أن يكون للعلماء دور أساسي في التعريف بالإسلام، مش نقول الدفاع عن الإسلام، وإنما في التعريف بالإسلام، وأن يكون أن نجد مثقفين مسلمين يساهموا في إنتاج الدراما والسينما والفن وكل هذه الجوانب القريبة من النفوس التي يوظفها أهل المشاريع غير الإسلامية لمضارة الإسلام. كل ذلك مفتوح أمام في مرحلة الحرية إن شاء الله. الدولة مهمتها أن تدافع عن كل الديانات، تحفظ كل الديانات. الذين مكناهم في الأرض قاموا الصلاة ودفاع الله الناس دفع. كل حال احنا بجمع الفرقة نقرأ قراءة اسمعوا لنا دفاعا عن التعددية. أيضا التعددية هذا أصل من أصول التعددية في القراءة. ربنا يدربنا يعلمنا أن الحقيقة يمكن أن تقرأ من أكثر من وجه. سنة الاختلاف المشروع. لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا، بحيث مهمة الدولة الإسلامية تدافع عن هذا التعدد. وكما ذكر أخ لنا من ميزة المجتمع الإسلامي، أخونا هنا ذكر من ميزة المجتمع الإسلامي أنه مجتمع متعدد. هناك أقليات لا يوجد لها أثر خارج العالم الإسلامي. هناك أقليات مسيحية أبيدت خارج العالم الإسلامي، والبيئة العراقية اللي هي بيئة حفلت بأطول وأغنى تجربة حضارية تعد كأنها متحف للديانات. هناك ديانات لا توجد
وديانات ليست سماوية، يعني عبادة الأشجار وعبادة الشياطين وكل ذلك حفظه الإسلام كمتحف تاريخي. وما صدرت فتوى في تلك البيئة التي عرفت كبار الفقهاء فتوى بإبادة أهل العقيدة من هذه العقائد، حيث ليس عند الغربيين ليس لهم ما يفخرون به في هذا الجانب، ما يبتزون به المسلمين، لأن تجربتنا في التعددية تجربة ثرية جدا. ولذلك مهمة الدولة أن تحافظ على الإطار، على السلم العام في المجتمع، أن تحفظ إطارا للمجتمع يوفر لكل أهل الإبداع من كل الاتجاهات أن يبدعوا وأن يتاجروا وأن يتبادلوا الأفكار، وتحمي هذا الإطار العام من كل غزو خارجي. تشجع المبادرات والمشاريع التي لا يقدر عليها أهل المبادرة الفردية، مثل المشاريع الكبرى الاستراتيجية ينبغي أن تنهض بها الدولة تنهض بكل ما يعجز عنه الأفراد، كل ما يقدر عنه الأفراد والشركات الدولة تشجعهم عليه. كيف يمكن أن تفادي سيناريو الجزائر؟ وينبغي لسيناريو الجزائر أن يتحول إلى كابوس. كل ما فكرنا في المشروع الإسلامي يأتي أمام أنظارنا هذا الكابوس. هذا له ظروفه. ضربت الجزائر وضربت تونس مش لكون هناك أخطاء فقط، يمكن يكون أهل تلك المشاريع يرتكبوا أخطاء، ولكن ينبغي أن نضع تلك الأحداث في إطارها الدولي. ضربت الجزائر ضربت تونس سنة 91 وضربت الجزائر 92، غزيت العراق في 91، فرض مدريد السلم سنة 94. كل ذلك إثر إعلان انتصار الرأسمالية بعد سقوط الاتحاد السوفيتي سنة 89. كان في بلدوزر رأسمالي هاجم على العالم فسحقت الحركات والدول التي عارضت ذلك المشروع. ولكن نحن في طور جديد. ذلك المشروع الرأسمالي كاد يقع على أقدامه، بل أمريكا معرضة للإفلاس هذه الأيام، أن تعلن إفلاسا غير قادرة على أن تدفع ديونها. فنحن في مرحلة جديدة. هذا كان عامل من عوامل نجاح هذه الثورات، أن الضغط الغربي لم يبقى كما كان في السابق. ولذلك ينبغي أن نستشعر أن أمتنا تدخل طورا جديدا وتاريخ جديد يصبح فيه الإسلام مشارك في صنع التاريخ. ألا ترى أن الحركة الإسلامية بحاجة أن تتقبل التنوع في داخلها؟ لابد أن تتقبل التنوع، لأنه إذا أردت أن تكون حركة نخبة ممكن، أما إذا أردت أن تكون حركة شعب، حركة جماهيرية، ينبغي أن تقبل التنوع. فالتنميط غير ممكن للحركات الكبيرة. ولذلك النهضة حركة فيها آراء كثيرة، وفي كثير من الأحيان وجدت أن أجد نفسي في مؤسسات النهضة أقلية، أكثر من مرة أجد نفسي أقلية داخل مؤسسات النهضة، وهذا أمر طبيعي. فالتنوع أمر عادي، أمر سنة من سنن الإسلام وسنن الكون. ما الذي يحصل؟ على كل حال الدرس الذي نأخذه من الجزائر ومن غير الجزائر ومن أفغانستان هو أن نرعى معطيات الواقع وألا نتكلف شططا الواقع، لأن ربنا سبحانه وتعالى يضع لنا قاعدة لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. فما ينبغي أن نقدم على عمل حتى نتدارسه من جميع الجوانب، نشخص واقعنا تشخيص دقيق، نشخص الواقع الدولي في بناء، نشخص إمكانيات الشعب، هل الشعب مستعد أن يقف معنا إذا حصرنا، نشخص قوى خصومنا. فلا نقدم على أمر إلا بعد دراسة معمقة لكل هذه الظروف. ولذلك الفقيه ليس الفقيه وحده، بمعنى الذي يعرف الحلال والحرام هو الذي سيجيبك هل تشارك في السلطة أم لا تشارك، ويستطيع أن يجيبك يقول من الناحية الشرعية يجوز، أما هل يجوز هنا في هذه اللحظة؟ لا، هذا تحدده اختصاصات أخرى
العلوم السياسية والاجتماعية والعلاقات الدولية والأوضاع الاقتصادية هي التي تحدد هنا هل تشارك وبأي حجم تشارك وكيف تشارك، وليس كتب الفقه التاريخية. ولذلك فقهنا يحتاج إلى إثراء، إلى أنواع جديدة من الفقه الاقتصادي والفقه السياسي والعلاقات الدولية وما إلى ذلك. الجمع بين الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر